مساء الخير. انا عمر وبقدم محتوى عن القصص والظواهر الغامضة. فيديو النهاردة هيبقى مختلف شوية عن الفيديوهات اللي فاتت، لان قصة الفيديو حصلت في الواقع، فتفتكر ممكن تكون حقيقة او ممكن تكون خيال. ده اللي هنعرفه في فيديو النهاردة. ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، واهم حاجة ما تنساش تدعي لاخواتنا في فلسطين ولبنان. بسم الله ويلا نبتدي. قصتنا بعنوان رسائل من الأحلام. وأنا هنا مش بتكلم عن الأحلام العادية، لأ، أنا هنا بتكلم عن الأحلام اللي بيتبعت فيها إشارة من شخص لشخص تاني خالص. مش شرط اللي بعت الإشارة يكون ميت، ممكن يكون مفقود أو في غيبوبة. بتحكي بطلة القصة في إحدى اللقاءات التلفزيونية وبتقول إن طول عمرها ملهاش علاقة بأي حاجة خارقة للطبيعة، حتى الكلام عن الأرواح والأشباح بتتلاشاه بشكل مستمر. لحد في يوم من الأيام كان ليها صديق من وقت الطفولة، كبروا وتربوا سوا وكان سرهم مع بعض، لحد ما كل واحد منهم ابتدى يشق طريقه في الحياة. هي دخلت مجال التمثيل والموديلينج وهو بقى مصور صحفي، وقبل ما يبقى مصور صحفي كان مصور فوتوغرافي لمجلات وإعلانات. ركز في الحتة دي عشان هنحتاجها كمان شوية. وفي يوم وليلة الشخص ده اختفى، قلبوا عليه الدنيا. هي تدور من ناحية وأهله يدوروا من ناحية، بس للأسف فص ملح وداب. وتعدي الأيام والشهور على نفس الحال، لحد ما عدت سنة، ومن كتر ما أهله فقدوا الأمل بقوا يقبلوا فيه العزا خلاص. لحد هنا ممكن نعتبرها حادثة اختفاء عادية، بس زي ما اتعودنا كل ده كوم واللي جاي كوم تاني. وفي يوم من الأيام بتحكي بطلة قصتنا وبتقول إن صحابها عرضوا عليها إنهم يروحوا لواحدة تقرا لهم الفنجان، رغم إنها بتخاف من الحاجات دي، بس مع إلحاح صحابها وإنه على سبيل التسلية فوافقت وراحت معاهم. وصفت المكان بإنه كان غريب، وأول ما دخلت حست إن قلبها مقبوض. وكانوا رايحين لست كبيرة هناك بيتقالها الحاجة، لكن شكلها أبعد ما يكون إن هي تكون حاجة. وجه وقت قراية الفنجان، صحابها بدأوا وهي اتفضلت للآخر. ولما جه دورها وجات الحاجة تقرا الفنجان وشها اتقلب، وطلبت من اللي قاعدين إنهم يخرجوا ويسيبوهم لوحدهم. حاولت صاحبة القصة إنها تهرب من الموقف اللي هي فيه، وقالت أنا ما عنديش حاجة أخبيها عن صحابي. بس الحاجة أصرت إنهم يقعدوا لوحدهم. ولما خرجوا بصت تاني في الفنجان وقالت لها انت عندك صديق اسمه فلان الفلاني. ردت عليها في حالة من التوتر والاستغراب، قالت لها كملت الحاجة كلامها وقالت لها الشخص ده انت بتشوفيه باستمرار. قالت لها وهي متوترة لا. قررت الحاجة كلامها وأصرت وقالت لها لا، انت بتشوفيه باستمرار. ردت صاحبة القصة وقالت لها لا، لأنه مختفي والله أعلم، ممكن يكون متوفي. قطعت كلامها وقالت لها لا، هو مش متوفي. في لحظة من القلق والخوف ردت صاحبة القصة وقالت انتي بتقولي اي كلام، انتي منجمة. وقامت سايباها وماشية، وخدت عهد على نفسها انها عمرها ما هتروح تاني لأي حد بيقرا الفنجان. وعدى كام يوم وبلغتها واحدة من صحابها ان الحاجة عايزة تقابلها ضروري. طبعا رفضت وقالت لها انا مش هقابل حد. وبعد ما عدى حوالي شهر كانت نازلة في يوم الصبح رايحة مقابلة شغل، ولقت الحاجة واقفة تحت البيت مستنياها. تقدر تقول كده اتخشبت مكانها. قالت لها الحاجة بصي بقى، انا جايالك برسالة من فلان الفلاني ولازم تسمعيني. طبعا كانت رافضة انها تسمعها. قالت لها بأمارة انك رايحة تمضي عقد دلوقتي، بيقولك بلاش تعملي الموضوع ده لانه هيبقى سبب لمشاكل بعدين. حاولت انها تكذب نفسها وتكذب الست وتوكلت على الله وراحت مضت العقد. ويشاء القدر ان بعد اسبوعين بس يحصل نفس المشاكل اللي الحاجة حذرتها منها والشغل بتاعها يبوظ. فبينها وبين نفسها ابتدت تفكر في الكلام اللي حصل ده. وبعد فترة بسيطة راحت لها الحاجة تاني تحت البيت، قالت لها بصي دي اخر مرة انا هجيلك فيها. المرة دي هو بعتلك رسالة وبيقولك بأمارة الصور اللي صورها لك وانت حطاها في درج في أوضة الليفينج روم. كلام الحاجة شقلب لها تفكيرها بين ان محدش يعرف موضوع الصور غير هي وصديقها المفقود. ومنين اساسا عرفت مكان الصور بالدقة دي؟
كملت الحاجة كلامها او الرسالة اللي مبعوتة بيها، بيقولك نزلي الصورة اللي ما كانتش عجباكي وكنت رافعة فيها شعرك، اديها لأي مجلة واتفرجي على اللي هيحصل. المهم انها سألت الحاجة الأسئلة اللي كلنا نفسنا نسألها. انتي عرفتي منين انه لسه عايش؟ وازاي بتتصلي بيه وبيبلغك رسايل؟ قالت لها بصي، كل اللي اقدر اقولهولك ان الولد ده ما ماتش، هو في غيبوبة في مستشفى في مدينة البصرة في العراق، واللي يعرف تفاصيل الموضوع ده شيخ اسمه فلان الفلاني موجود في مدينة البصرة. وكانت صاحبة القصة في موقف لا تحسد عليه، مش عارفة انها تكذب الموضوع بعد اللي سمعته وشافته، ومش عارفة انها تقول لأهل الولد وتصحي الأمل تاني جواهم، ويطلع بعدها مجرد كلام. بعد تفكير طويل حكت لأهله على كل اللي حصل معاها، وقالت لهم إن الموضوع لو في أمل 1% فيستاهل إننا نمشي وراه. وبالفعل دوروا على الشيخ في البصرة، وكانت المفاجأة إنهم فعلا لقوا شيخ بالاسم ده. وسافر أبو الولد وحد من قرايبهم، ولقوا الولد في مستشفى فعلا وداخل في غيبوبة بقاله فترة كبيرة. والشيخ ده هو اللي كان متولي الولد، وجابوا الولد من العراق ورجعوا مصر، وفضل في الغيبوبة لمدة 6 شهور كاملين. وكانت صاحبة القصة دايما بتروح وبتزوره. وبعد 6 شهور فاق من الغيبوبة، وأول ما فاق طلب إنه يشوفها. ولما جت قال لها إنها الوحيدة اللي كان بيشوفها دايما واقفة جنب السرير بتاعه، وإن ال3 مرات اللي هو فاق فيهم هما نفس ال3 مرات اللي الحاجة بعتت لها فيهم الرسايل. حاولت بعد الموقف ده إنها تروح للحاجة على الأقل عشان تشكرها وتعتذر لها. تدور على الحاجة اختفت وملهاش أثر. تفتكر فعلا حالات الاختفاء اللي بتحصل على مستوى العالم وبتحير الشرطة ليها أسباب تانية ملهاش تفسير بالنسبة لنا احنا كبشر؟ وهل من الطبيعي فعلا إن شخص يختفي مرة واحدة ويبعت إشارات وهو في غيبوبة؟ طبعا مستني تقولي رأيك في الكومنتات، ولو عرفت برضه أنا بتكلم عن قصة مين قولي في الكومنتات. بس هنا بيخلص الفيديو، متنساش تعمل لايك وسبسكرايب، متنساش تصلي على النبي. سلام.